clinique.tn أول موقع طبي في تونس والوحيد اللي تلقى فيه أقرب طبيب ليك وتاخذ معاه موعد على الانترنت. موضوعنا اليوم هو السيلوليت والمشاكل نتاع السيلوليت والمعاناة نتاع النساء نتاع السيلوليت. تنحكيو عليهم شوية آخر. حاضرة بحثنا الدكتورة إيناس بليقي عنبي، طبيبة مختصة في طب التجميل. إذا كان عندكم أسئلة في الموضوع هذا تنجموا تكلمونا على 31 380 ألف. الو اي اف ام سبيسيال سونتي من الاثنين الخميس مع هاجر حناشي على اي اف ام احلى راديو. قبل ما نحكيو على السيلوليت معنا بالتليفون سي طيب بن عليا منسق برامج في ميدسان دو موند باش يحكي لنا على اكسيون باش تصير نهار الخميس والجمعة باش ناخذوا اكثر تفاصيل معاه. مرحبا بك سي طيب. عسلامة هاجر. عايشك الله يخليك. دونك سي طيب ساعات من الاول خلي العباد بلوز او موان تاخذ فكره شنو هي لي ميدسان دو موند هذوما شنو قاعدين يعملوا. بعد نحكيو بالضبط على الاكتيفيتي الاكسيون اللي باش تعملوها نهار الخميس والجمعه واللي باش تتواصل في برشا اوقات اخرين في برشا بلايص اخرين. دونك ميدسان دو موند هي منظمة أطباء العالم، هي منظمة طبية غير حكومية تشتغل على تحسين الخدمات الصحية للفئات الهشة في الجمهورية التونسية. دونك احنا تابعين المركز نتاعنا في بلجيكا ميدسان دو موند بلجيك، ومنظمة أطباء العالم موجودة في تونس من 2012. عندها برشا برامج في عدة ولايات من سيدي بوزيد، مدنين، صفاقس، تونس، جندوبة اكسترا. دونك الفئات اللي نخدم معاها هي كيما عندنا مشروع يخدم على الفئات بلا مأوى، الاشخاص بلا مأوى في تونس الكبرى. عندنا مشروع يخدم على المهاجرين والمهاجرات في تونس. ونخدم زاد على دعم القدرات نتاع اخصائيين واخصائيات الصحه في تونس باش نحسنوا جوده الخدمات الصحيه. فوالا دونك هذه لمحه صغيره على ميدسان دو موند. هو نعرف اللي انتم الاكسيون نتاعكم جوستومون باش تلهيو بالعباد المهاجرين هذوما والاشخاص من غير مأوى، سورتو في الحمله التحسيسيه نتاع التلقيح. نعرفوا اللي ديجا في البيريود نتاع الكورونا العباد هذوما حتى حد ما تلهى بيهم وحتى حد ما تفكرهم. دونك مو على الاقل حتى في التلقيح يخلطوا على حاجه معانا في البلاد هذيا. نعرفوا انتم باش تلهيو بيهم نهار الخميس والجمعه وباش تبداو في البحر. رزقك لو كان تعطينا اكثر تفاصيل. هو احنا لاهين بهم من وقت الكوفيد معناتها من قبل الكوفيد، وعنا اشهر معناتها في نقاشات مع وزاره الصحه وعلى تلقيح الفئات هذوما. دونك بدعم من وزاره الصحه برنامج وطني عزيمه خدمنا على تمكين الفئات الهشه هذيا من التلقيح وتوصيل المعلومات سورتو خاطر المعلومه ما توصلش للعباد الكل. دونك هذاك علاش اخترنا باش نخدموا على مستوى محلي مع البلديات. دونك نعملوا ديزاكسيون كل مره مع دائره بلديه ولا بلديه باش نعاونوا العباد باش نفسروا اهميه التلقيح، باش نعاونوهم باش يقيدوا في منظومه ايفاكس. وبالنسبه وباش نضمنوا انه التلقيح يكون رجاليه مع خاصه المهاجرين والمهاجرات في تونس. مثلا كان ثم برشا منهم ما همش حاملين ولا حاملات لبطاقات هويه. دونك ميدسان دو موند باش توفر البطاقات انه البطاقات ينجموا يستظهروا بها كي يمشيوا يلقحوا باش ينجموا يتمتعوا بالتلقيح. وبالنسبه للاشخاص بلا مأوى اللي ما ينجموش يقيدوا واللي ما عندوش تليفون باش يقيدوا به، دونك خاطر ماك تعرف يقيدوا الجي اس ام اس على التليفون ومن بعد لازم تستظهر بالاس ام اس هذاك في مراكز التلقيح. دونك باش يكون ثم حمله تلقيح بالشراكه مع وزاره الصحه باش نمشيو احنا العباد هذوما شوف بلاص وباش نلقحوا لهم معناها شوف بلاص. دونك والهدف من الاكسيون هذيا في الدائرات البلديه المختلفه اللي باش نخدموا فيها كما قلت لك هي نوصلوا المعلومه ونعاونوهم على التقييد والتلقيح في خطوه ثانيه. دونك الخميس والجمعه هذه باش نكونوا في دائره بحر الازرق تبع بلديه المرسى. الخميس الجمعه الجايين باش نكونوا في زوج بلديات في ولايه صفاقس، وباش يكونوا فما ديزاكسيون اخرين مع بلديات في مدنين دونك في جرجيس وفي بلديه تونس مع بلديه حلق الواد مع جمله من البلديات معناتها نقول لكم لي دات فور مزور. باهي اذا كان فما عباد يعرفوا عباد مهاجرين والا ما عندهمش مأوى ويحبوا يتصلوا بكم، طيب كيفاش ينجموا يعملوا باش يوصلوا المعلومه للعباد هذوما خاطر سيغتانمون يمكن ما تنجمش توصل المعلومه فيسا فيسا. اي دونك احنا عندنا الباج فيسبوك نتاعنا معناتها فيها نمر التليفون اللي نجموا يتصلوا بهم كيما فما مهاجر ولا مهاجره ولا شخص بلا مأوى
عنده مشكله صحيه ولا ما جمش ياخذ التلقيح، دونك نجموا يتصلوا على الباج فيسبوك، وفما زاد نوبل التليفون نجموا يتصلوا بهم باش توصلنا المعلومه واحنا نمشيو لهم ونتمكنوهم من التلقيح ولا من التقييد في التلقيح. باهي يعطيك الصحه. اذا كان عندك حاجه تحب تضيفها طيب تفضل. ليه جوست حبيت نقول لكم على لي زاكسيون هذوما، دونك ان شاء الله تخلط اكثر عبيد دونك باش ينجموا يتمتعوا بالتلقيح، وكما قلت لكم كان ثم اشخاص بلا مأوى والمهاجرين في حاله صعبه ينجموا يتصلوا بنا على الباج فيسبوك نتاعنا ولا على ارقام موجوده على الباج فيسبوك. يعطيك الصحه. طيب الله يخليك. دونك ميرسي بوكو. مرحبا. انتم يعطيكم الصحه على الخدمه اللي قاعدين تخدموا فيها، على خاطر انت قلت لي احنا تلهينا بهم، اما فما برشا عباد سورتو في الكورونا والحجر الصحي، فما برشا صحيح جمعية ومنظمات عالمية وحتى وطنية تلهيوا شوية بالمهاجرين والعباد اللي من غير مأوى، ما فما برشا عباد فيهم زيادة قعدوا جيعانين وقعدوا تعبين وقعدوا في الشارع. دونك أي مساعدة للعباد هذوما ديما محمودة وديما مشكورة، واحنا هنا معاكم إن شاء الله في الحملات الأخرين نقعدوا باتصال ونحاولوا نوصلوا المعلومة لأكثر عباد ممكنين، ويعطيهم الصحة اللي اختاروا صفاقس، على خاطر فما برشا ديزيميغرون غادي في صفاقس والوضعية نتاعهم ماهيش قانونية برشا وماهيش واضحه برشا. دونك كان معنا طيب بن علي منسق برامج في ميدسان دو موند. دونك اذا كنت تحبوا تعرفوا اكثر تفاصيل تنجموا تلقاو لي انفورماسيون كلها على الباج فيسبوك الميدسان دو موند، وتنجموا زاده تلقاو على الباج فيسبوك نتاعنا راديو اي اف ام. سينا نعاودوا نفكركم اللي شويه اخر باش نحكيو على السيلوليت، وحاضره بحذنا الدكتوره ايناس بليقي عنبي طبيبه مختصه في طب التجميل. مرحبا بتليفوناتكم على 31 380 ألف. الحناشي رجعنا لكم من جديد مكملين مع بعضنا من توا حتى يكشل نصف النهار. موضوعنا اليوم هو السيلوليت، وحاضره بحثنا الدكتوره ايناس بلاقي عنابي طبيبه مختصه في طب التجميل. اذا كنت تحبوا تسالونا في الموضوع هذا تنجموا تكلمونا على 31 380 دكتوره مرحبا بك بحثنا في اي اف ام. ميرسي بور لانفيتاسيون هاجر. صباح الخير الناس الكل. عايش. فرحانه ياسر اللي باش نكون معاكم اليوم نحكيو في سوجي يهم النساء. اي بيسكو il intéresse presque plus que 90% من النساء. اي اللي هو لا سيلوليت. لا سيلوليت نسميوها زاده بور لي غريسو نسميوها بو دورانج، نجموا نقولوا عليها روتونسيون دو. كلها مسميات تدور حول الاستيتيك دو لاسبي كوتاني، معناها كيفاش يظهر لنا في الساقين، في الكرش، في الافخاذ، في الهانش، وزيدا حتى في اليدين. دونك شنو هي لا سيلوليت؟ اي بما نحبوا يعرفوا شنو هي هذه اللي قاعد يطلع لي تو شنو. اول حاجه نقولوها اللي لا سيلوليت هي حاجه طبيعيه، معناها سا يفو بيان لو دير. معناها الكل مرأة مهما كان عمرها ومهما كان وزنها نجم تعمل لا سيلوليت. Le nom scientifique c'est la lipodystrophie, la hydrolipodystrophie. C'est une variation physiologique de la répartition de la graisse qui est augmentée dans l'hypoderme. L'hypoderme c'est la couche profonde de la peau. Donc l'aspect ينجم يكون spontanément visible معناها الراو، والا juste وقت اللي on pince la peau نشوفوا l'aspect la fameuse peau d'orange اللي قلقتنا نساء الكل. كي تمس البو كي تحسها منقبه شويه تحصرها بينا تشوفها اللي فما تعرجات فما هكا ماهيش ليس، معناها لو كوماند في السيلوليت اللي لا بو elle perd en élasticité معناها l'aspect ليس نتاعها. باهي اللي باش نقولوه زاده اللي الرجال ينجموا يعملوا سيلوليت، مي كيما شفنا نساء سي دون لي 90%، الرجال سي تري بو، معناها تري بو فون دو لا سيلوليت ما تفوتش 2%. اي سي سورتو او نيفو دو فونتر وين فما لو ستوكاج معناها دو غرا. معناها الرجال ما تعملش زاده برشا، علاش؟ معناها سي اون بارتيكولاريتي دو ليستولوجي دو تيسي اديبو معناها سو كوتاني اللي هو اللي تحت الجلده اللي هو اللي يهمنا. فين دايوغ نحكيو عليه جوست شويه على خاطر لابروش معناها من بعد حتى بور لو تريتمون كي نفهموا علاش وكيفاش تتكون. دونك شنو اللي نجموا نعملوه باش نقصوا منها ونحسنوها. دونك لو تيسو اديبو هو الي اورغانيزي سو فورم دو معناها بوتيت شامبر في وسطهم لي سيلول اديبوسيتير الخلايا الشحميه. والخلايا الشحميه ماهوش موجودين هكاكا، هما معناها هي سي لا بلو غراند ريزيرف انرجيتيك دو لورغانيزم، معناها لو سوربلو دو نوتر alimentation
الكالسيوم الغرا السكر الكل il est stocké sous forme de triglycérides fines غاديكا في وسط لا سيلول هذيك معناها فينالمون هي عندها دي فونكسيون اللي معناها en dehors du rôle énergétique hormonal فما زاده هي c'est une protection mécanique la couche sous-cutanée و thermique aussi donc هذه الواش هي موجوده من بعد شفنا اللي عند الرجال ما فماش برشا على خاطر لا ديسبوزيسيون الفاري معناها عند الرجال لي لوبول هما صغار و اوبليك بارابور على سيرفاس كوتاني دونك مش كيما عند النساء اللي هما بوليدريك و بيربونديكولير معناها في ساعه وقت اللي يبروتروز ويدزوا على لو ديرم دونك يترى كلاسبي دو بورسوفلور كوتاني. باهي اسكو فما عمر معين عند النساء يظهر هذا ولا في اي عمر ينجم يظهر؟ كيما قلت لك معناها هي لا سيلوليت ال توش معناها لي فام معناها كلكو سوا لوراج الوزن نتاعهم مي يلزمنا نعرفوا اللي معناها السيلوليت عندها اوقات هي معناها ديبوندون دو بليزيور فاكتور اللي احنا اون فالي ديتايي كان نحب نجاوبك على سؤالك ولا نمشيو في الواحد معناها كي نقولوا كيفاش تتكون السيلوليت وشنو الانواع نتاعها معناها فما لا سيلوليت هي 3 غراند تيب معناها دو سيلوليت لاكوز لا ديبوز والفيبروز وهذوما الكلهم ils suivent معناها une imprégnation نتاع لا جينيتيك لي هرمون العوامل معناها لي فاكتور اليمونتير زاده معناها سيركولاتوار تو سكي انسوفيزانس اي تو انسوفيزانس فينوس دونك انا باش نجاوب على سؤالك انت قلت لي فماشي اعمر في لي هرمون كي قلنا لامبرينياسيون هرمونال كل ما فما شونجمون نتاع لي هرمون اي فلوكتواسيون دي هرمون féminines surtout الاستروجين والبروجستيرون سي دي بيريود اللي تزيد فيهم لا ليبوديستروفي اللي هما قبل البوبرتي قبل المينوبوز في الحبيله في الرضاعه حتى وقت اللي معناها وقت اللي المراه تاخذ لا بيلول كونتراسيبتيف في الاشهر الاولانيين معناها تو سكي بيرتورب لي هرمون ويبدل معناها لو تو نتاعهم ينجم سي اون اوكازيون باش بور ديفلوبي دو لا سيلوليت. باهي وكي نحكيو دكتوره على جينيتيك دونك اللي يسمعونا يقول لك بالوراثه اذا كان عندنا سيلوليت في العائله سكو سيغتانمون حاطين باش يجيني سيلوليت نهار من نهارات والا لا؟ هو الجينيتيك هي ما قلنا احنا سي اون ريبارتيسيون ما هي فارياسيون فيزيولوجيك دو ديبو دو لا غريس. الجينيتيك شنو معناها وقت اللي نحكيو على جينيتيك علاش المراه معناها elle stocke la partie basse du corps, au niveau du ventre et des hanches. Et là, c'est génétique, c'est pour la préservation de l'espèce. C'est les réserves, c'est des réserves énergétiques. Donc, quelles que soient les conditions de vie, les مش تكون فيها المرأة وقت الحبيلة وقت الرضاعة, عندها كيفاش تجيبها pour pouvoir enfanter normalement et allaiter normalement. Donc, c'est l'impact de la génétique. Les hormones كيف معناها فما l'estrogène اللي تزيد في الديبو دو غريس، فما les hormones البروجستيرون اللي تعمل روتونسيون دو، فما الكورتيزول سي الهرمون دو ستريس اللي تزيد في الروتونسيون ومعناها ولاجي aussi على la texture cutanée donc تنقص في l'élasticité de la peau. هذوما c'est vrai que هما génétiquement موجودين و les hormones موجودين. حتى les hormones ils sont conditionnés par la génétique. L'état de nos vaisseaux aussi, il dépend de la génétique. Mais فما حاجات يزيدوا فيهم معناها يعطيو حاجات يكثروا في الوضع اللي مش باهي، وفما حاجات نجموا زاده معناها نحسنوا فيهم حتى كان هما جينيتيكمون موجودين. دايوغ انا خليت في بالي انت سبقت معناها باش نمشي لك في الاخر. انا اخر حاجه باش نقولها في بالي معناها سي ان ميساج هو اللي وقتاش معناها لو تيسو معناها اغريسو ياخذ يولي هيبربلازيك معناها ويكبر برشا. سي في البيريود بين 7 و 11 سنه. هو من الاول يكبر حتى الان ومن بعد يقعد لا كروسونس نتاعو على رالونتي ومن بعد يعاود يعمل اون اكسبلوزيون في كلاج هذاك بين 7 و 11 سنه. دونك الوقت هذاك لازمنا نردوا بالنا برشا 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 باش ما نخليوهش معناها يسو ديفلوب برشا بور بريفنير جوستومون لا سيلوليت ولا الامراض الاخرين نجموا يصيروا à l'âge adulte. انت قلت دكتوره فما 3 انواع هذوما كيفاش فما تو ديبون دو معناها قداش غرقهم كيفاش نجموا نحدوا الانواع هذوما؟ وقت اللي نحكيو على انت تحكي لي توا على الغرق نتاعهم والكل سا سي لي ستاد معناها ديفولوشن دو لا سيلوليت.
لا سيلوليت يا اما ما فماش والا مش ما فماش معناها ما نشوفوهاش الا لما نقرصوا البو معناها جلده بين زوج صوابع دونك باش نشوفوا هيك الاسبي هذيك والا تولي نتعداو للستاد 2 وقت اللي en position debout يبداو ظاهرين لا بو دورانج elle est évidente معناها كان في البوزيسيون دبو مي بوزيسيون الونجي تتنحى ستاد 3 كيل كو سوا لا بوزيسيون يبداو ظاهرين ونجموا نحكيو حتى على ان ستاد 4 وقت اللي لا فيبروز elle est avancée et les bourrelets sont معناها سيوليو ماكرو نودولير دونك يوليو ظاهرين بالكدا تحت الجلده مي وقت اللي نحكيو على الانواع نتاع السيلوليت Donc, finalement, on a présenté plusieurs éléments باش نسهلوا أكثر توا واضح الواحد نتاعهم. باش نحكيو جست تو سويت على الأنواع دكتورة. نعاود نفكركم اللي موضوعنا اليوم هو السيلوليت. إذا كان تحبوا تسألونا في الموضوع هذا تنجموا تكلمونا على 31 380 ألف. ما تبعدوش بعيد هنا راجعين. رجعنا لكم من جديد مكملين مع بعضنا من توا حتى كش النصف نهار. تنجموا تكلمونا على 31 380 ألف. موضوعنا اليوم هو السيلوليت. دونك دكتورة كنا نحكيو على الأنواع تنفصلوهم بالضبط وبعد نكملوا نحكيو في النقاط الأخرين. تفضلي. دونك قلنا السيلوليت يعني حسب معناها التكوين نتاعها هي تعطينا 3 أنواع. النوع الأولاني هو لا سيلوليت أديبوز معناها سي لاديبوز جايه من السيلول غريسوز هذيك اللي تكبر. دونك الحجم نتاعها يلزم نعرفوا اللي نجم يوصل حتى ال 50 100 مره الحجم الانيسيال نتاعها. وقتها معناها تولي معناها تدز على لي تيسو اللي دايرين بها لو تيسو كونجونكتيف كل شيء وتعمل كومبريسيون دي فيسو وتطلع حتى معناها البومب او نيفو دو دير اي سي لاسبي دو لا بو دورانج اللي نعرفوه. النوع الثاني هو لا سيلوليت اكوز اللي يقول لك فما نسيت تقول لك نحس روحي منفخه عندي غونفلمون عندي روتونسيون. هو سي فري فما دو لا روتونسيون مي هي شنو معناها لا روتونسيون سي لازم نقولوا اللي سي لا سيلوليت بار اكسلانس دي مانس اللي ما عندهمش ان سوربوا مي عندهم كوميم malheureusement de la cellulite aussi. Donc secondaire à la stase et l'infiltration aqueuse. نقولوا عليها احتباس مائي اللي يجي تحصر الماء بين ليبوديرم والديرم معناها توت لا كوش دو لا بو تتعبى بالماء. تصير عندنا هلا سونساسيون دو غونفلمون. لازم نعرفوا اللي احنا معناها 20 لتر ماء تتعدى في البدن في لي فيسو كابيلير ارتيريال تمشي تتوزع على التيسو ومن بعد تعاود تخرج من التيسو elle est drainée par le système veineux et lymphatique. Il arrive que ساعات لو روتور هذا ما يصيرش بالكدا دونك الماء تقعد ستوكي محصوره في لي تيسو غريسو هذوما وتعمل هالانغورجمون دي تيسو وتجبد معاها لي توكسين وتصير اللي نحكيو عليها لا سيلوليت اكوز. لهنا لو رول دي هرمون معناها il est impliqué dans cette surtout l'insuffisance veineuse. معناها le rôle des hormones فما l'insuffisance veineuse اللي هو الضعف نتاع الحركه الفينوس et lymphatique. l'alimentation زاده تتدخل بالوقت اللي تبدا avec excès de sel معناها لعبة تاكل الملح برشا. الحركه وقت اللي تبدا ناقصه. فما بعض الادويه زاده اللي نجموا يعملوا يفافوريز الروتونسيون هيدروسودي هذيا. والنوع الاخراني اللي هو لا سيلوليت فيبروز اللي هو سي اون كونسيكونس دي دو بروميير وتنجم تقول سي لو ستاد évoluer نتاع لا سيلوليت معناها تتشحم بالكدا ولا لا كومبريسيون دي فيسو تصير دونك يولي حتى اون بارل توا لي ديسكريبسيون نوفيل نحكيو على غليكاسيون des protéines de collagène. Le collagène bido de la peau sous l'effet des sucres باش يولي glyqué caramélisé donc c'est un stade très évolué de la fibrose. وساعات ينجم حتى يستحق انه ندخلوا de façon invasive باش نقصوا هيك لي بون فيبرو هذوكم très dur et très visible معناها ينجموا حتى يكونوا يوجعوا. دونك كملنا الانواع توا هاجر. نحب نرجعوا على لي ستاد دو لا سيلوليت باش دونك قلنا هذوما الوقت اللي نحكيو على ستاد الاولاني
plutôt c'est de la retention d'eau. Les adipocytes بداو كبار برشا. Stade 2 la peau d'orange spontanée en position debout. Là c'est les adipocytes qui augmentent de volume كما قلنا يوصلوا حتى 50 مرة و 100 مرة الحجم الطبيعي نتاعهم. Le stade 3 وقت اللي c'est la fibrose adipocytaire. Donc لهنا quelle que soit la position واقفين قاعدين ظاهرين البو d'orange بالكدا. Stade الاخراني stade 4 c'est macronodule adipocytaire. بداو مكرشين. C'est une liposclérose diffuse. لهنا ما عادش نراوهم ويلزمنا نأثروا عليهم على خاطر لهنا ينجموا يكونوا زيد عندهم يخبيوا وراهم دوتر جين اللي يلزمنا نقضيوا عليهم. به قلنا قبيله لا جينيتيك هذوما لا كونستيتيوشن دو لا سيلوليت والكل هي راجعه. قلنا اول حاجه سي لا جينيتيك فما نسي كيل كو سوا لو مود اليمونتير نتاعهم يعملوا ما ياكلوش بالكل عندهم برشا سيلوليت ولا ياكلوا برشا حاجات هكا وما يعملوش سيلوليت. دونك سي العكس بالعكس. سا كيما قلنا سي ان هيريتاج جينيتيك. سي اون ريبارتيسيون كي est particulière à certaines personnes. وين فما لو ديبو surtout au niveau des hanches قلنا والفونتر الكويس الكرش الافخاذ في الاسفل الذراع هذوك. وزيدا la prédisposition génétique qui influe على les hormones نتاعنا et sur la qualité de la circulation sanguine et lymphatique. هذوما حاجات فيهم موروث لاباس بيه. العامل الثاني اللي هو ils sont pas séparés. احنا هذا الكل un être humain c'est l'influence de tout ce qui se passe dans son corps. مش حاجه واحده. Voilà, exactement. العامل les hormones هما ce qui explique la différence entre hommes et femmes. علاش سيلوليت 90% عند النساء وشويه بالكل عند الرجال؟ على خاطر les hormones féminines ils favorisent la cellulite, le dépôt de graisse, alors que les hormones masculines notamment la testostérone هي ضد الديبو دو غريس وبالعكس هي pour le développement de la musculature. ولهنا باش ندخلوا في حاجات مش سيلوليت باش نوليو نحكيو على la graisse profonde اللي هي intra abdominale اللي هي باش تكون اكثر عند الرجال pour d'autres facteurs aussi. نحكيو على لا بروجستيرون كيف اللي ما قلنا قبيله اللي هي تحفز التدفق لا روتونسيون دو. l'hormone de stress توا الناس كل اي حاجه تقول لك ستريس. سي فري كو لو ستريس شنو هو لو ستريس؟ فما اون هرمون اللي هي لو كورتيزول اللي يعمل برشا مشاكل. دونك قد ما فما ستريس قد ما فما هالامباكت نتاع لو كورتيزول هذايا على البدن. notamment pour le cas نتاعنا نتاع اليوم نتاع السيلوليت. دونك هو il exagère la cellulite aqueuse وزيد يهلك la qualité de la peau. وقت اللي لا بو زيد وقت اللي نشوفوا قبيله سالتني كل كو سوا العمر فما عمر العمر الصغير مش كيما العمر الكبير خاطر وقت اللي لا بو تتبدل و elle perd en élasticité و elle s'atrophie زاد تجويد de la peau. دونك يولي اي حاجه تحتها تولي تظهر. العروق يظهروا المشاكل اللي تحت الجلد ما يظهروا. هذوما الكل il s'exagère avec l'âge avec la perte justement de cette qualité de peau. les hormones نكمل لازمني نقولهم. فما les hormones thyroïdiennes الغده هذه تاثر برشا. الانسولين كيف pour le dépôt de graisse. بعد هذوما اللي لازمنا مش نتفقدوهم مي نكونوا فيجيلون عليهم. اللي وقت اللي واحد يتقلق ما عادش يولي كان لاسبي استيتيك. احنا قلنا ميرو السيلوليت هي سي تو تورن اوتور دو الاستيتيك دو كوتاني. مي ساعات فما حاجات لازمنا نمشيو نفركسوهم نوتامون اون بريز ان شارج هرمونال اون بريز ان شارج فاسكولير une prise en charge nutritionnelle. فهمت؟ يلزمنا نحكيو فيها. مشينا للفاسكولير مش نكمل جوست بهذايا نعطيك الكلمه. دونك باش نكمل بالفاسكولير اللي هو l'insuffisance veineuse et lymphatique qui sont des causes très fréquentes de la cellulite. وهما زاده ils sont aggravés par le manque d'exercice, par la station debout prolongée. فما بعض les professions اللي يخليوا يعرضوا قاعد برشا ولا ويقف برشا. البياتين يقول لك انا نمشي هو مش يمشي. البياتين ماهوش سي با لا مارش صح. وهذايا شنو اللي يعمل؟ il favorise la stase.
فما زاد السخانة اللي يخدموا في des environnements très chauds aussi. معناها il faut savoir aussi qu'il y a d'autres pathologies responsables de troubles de retour veineux comme les maladies cardiaques, hépatiques, voilà, le rénal aussi. Donc هذاك علاش c'est très important de faire suivre معناها de se faire suivre et de faire les bilans nécessaires. مش نقف كان في شنو نجم نعمل باش نقص منها لازم علاش وجاجي على لو فاكتور معناها qui favorise cette gène ومن بعد نمشيو نخلطوا تويكا للآخر حاجة اللي هي l'environnement et les habitudes de vie. دونك خليته للاخر على خاطر هذه الحاجه اللي في يدنا نجموا ناثروا عليها وحدنا من كل واحد من بلاصتو. اللي هو مثلا لا سيدونتاريتي، العباد اللي ما تمشيش وما تتحركش، قله الحركه الكل. من ناحيه لو مانك ديكزيرسيس il favorise le stockage نتاع الغريس، معني ما يتحركوش برشا، ما يتحركوش حتى معناها كل شيء بقول لك انا ما نجمش نمشي كل شيء بالكرهبه، نطلع بالاسانسور، معناها ما عنديش وقت نعمل سبور، ما تعملش سبور ما زلت نجم تمشي، تحط الكرهبه بعيد شويه، تمشي شويه على ساقيك، تعمل كيلكو كورس معناها ابيي. دونك هذا قلنا قله الحركه معناها elle favorise le stockage des graisses par manque de dépenses énergétiques، خاطر معناها ما فماش حرقان. والحاجه الاخرى زيد على خاطر الى غراف لي تروبل سيركولاتوار، معناها ما يعاونش الدم باش يمشي، خاطر نعرفوا اللي مثلا لا بومب مسكولار دو مولي هي اهم وحده اللي ترجع الدم للقلب، معناها لو روتور فينو. دونك المشي اذا كان فما ان ميساج لازمنا نعديوه قبل كل شيء هو المشي. كل واحد وريتم نتاعو، وقتاش ينجم، كيفاش ينجم، كل يوم، نهار بعد نهار، ساعه غير ربع، نص ساعه، مي il faut que ça fasse partie d'une routine. معناها قبل من لا روتين المشي ومعاها لا روتين اليمونتير، معناها لي غريس ساتوري، لو سكر كما قلنا قبيله، كل شيء يتخزن في الخلايا الدهنيه سو لانفلونس دو لانسولين. دونك لازمنا نشوست مش باش نحكيو على اون ابروش نتاع ريجيم، مي يلزمني نعرف شنو ناكل، نصلحوا ماكلتنا، ناكلوا حاجات مفيده، شنو اللي ناكلو، وقتاش ناكلو وكيفاش ناكلو. معناها هذا هو مش تو تي بيرمي ومن غير نظام. علاش قلنا دونك لا روتين اي ليكزيرسيس. باهي بعد ما حكينا هذوما الكل لازموا فينا سورتو نساو متعذبين بالحكايه هذيا، تقول لك اسكو تتنحى والا لا، اسكو اذا كانت نحات نجم تعاود ترجع والا لا، كيفاش نجموا نجاوبوهم في النقطه هذه؟ باهي احنا قلنا قبيله السيلوليت فيها بلوزيور ستات. اول حاجه باش نبدا بها، خاطر ديما احنا مزروبين نحبوا نشوفوا اي والريزولتا كيف انه الريزولتا لازم نعرف اللي كيما عندنا 4 ستات، كيما ليفولوسيون باش تكون دان ستات معناها فير لو ستات دامون، معناها اذا كاني انا ستات 4 نجم جو بو اجير باش نولي ستات 3، من بعد نكمل شويه باش نمشي لستات 2، من بعد نكمل شويه باش نولي ستات 1. معناها ça va pas être gommé d'une autre façon، معناها في نهار. هذه بالنسبه للتريتمون. وفما برشا حاجات نجموا نعملوهم اللي ينقصوا، علاش قلت لك معناها نقصوا في الحده نتاعهم حتى اللي يتنحوا بالوقت، معناها ينقصوا على الاخر. انا قلت لك معناها لا بريز ان شارج هي حاجتين، لا روتين اي ليكزيرسيس. وقت اللي انت قلت حاجه مهمه، قلت لي اسكو ما تعاودش ترجع. احنا قلنا لي فاكتور كي فافوريز لا سيلوليت، اذا كان لي فاكتور يقعدوا هما موجودين. دونك انا اليوم ننقص باللي ثيرابوتيك ولا لي تكنولوجي نوفيل، كو سو سوا الفروا الشو، معناها اون ا اون مولتيتود معناها دو بوسيبيليتي ا فير. واذا كان جو ناجي با سور لا كوزاليتي، دونك سي سور كو من بعد باش ترجع لا سيلوليت. هذيك علاش سي اون بريز ان شارج جلوبال، تحسن وان ميم طون معناها تصلح التيران باش الريزولتا اللي تخلط له وتخليه دون لا ديوري. معناها وانا اللي نحكي فيه راهو ماهوش معناها بور موا الهاجس ماهوش كان استيتيك، خاطر سا معناها سا ريبيركوت على لا كاليتي دو لا في. وقت اللي فما مشكله غدوه معناها ما عادش تتحرك، الحركه فما برشا حاجات تجي بعدها. معناها يفو كو مادام فما حاجه مقلقتنا لازمنا نتلهاو بها في الجوانب نتاعها الكل باش pour avoir une meilleure qualité de vie et une meilleure santé. باهي يعطيك الصحة دكتورة، كان عندك حاجة تحب تضيفها تفضل.
تحب نحكيو شويه على معناها لي تريتمون بوسيبل بالنسبه للسيلوليت بعد ناخذ تليفونات. Voilà, donc بالنسبة للrééquilibrage alimentaire, donc avoir les bons réflexes اللي هما pour avoir les nutriments, ما يلزمش واحد يكون كارونسي. معناها les carences هما les carences ينجموا يعملوا برشا مشاكل وهما بيدهم يخلطونا للسيلوليت. L'hydratation يلزمها تكون suffisante ولا j'insiste على الماء. على خاطر لا ديزيدراتاسيون هي تعمل روتونسيون دو. يعني يقول لك انا عندي روتونسيون نشرب الماء، لا قد ما تعمل روتونسيون قد ما انت ناقص ماء. معناها il faut renouveler cette eau معناها et pour drainer les toxines et معناها faciliter tout cet exercice. donc لازمنا ايترتين لزوز لترات ونص في النهار. وجانسيست برشا بربي على الماء ومن بعد خذوا واش تحبوا. Il y a beaucoup de draineurs معناها كي يعاونوا وكل شيء، مي راهو لا باز سي الماء على خاطر الماء ما يعملش حتى سايد افكت معناها. والحاجه الاخرى il est toujours disponible. ما تنجمش اليوم ما عندكش انت الماء ديما موجود. دونك il faut qu'il y ait ce réflexe eau. الحاجه الثانيه لاكتيفيتي فيزيك معناها يلزم نشوفوها مش كانها باش نضعفنا قبل معناها il faut que ça fasse partie de notre hygiène de vie على خاطر notre état معناها l'état circulatoire نتاعنا dépend de ça. لازمنا نحسنوا la pompe musculaire. donc لازمنا نمشي. الحاجه الثالثه bien dormir. علاش؟ كما قلنا l'hormone de stress معناها اللي تعمل برشا مشاكل. اذا كان واحد ما يرقدش مش تولي هي اللي كي prend le dessus. voilà يعطيك الصحة. الحاجة معناها قلنا c'est une prise en charge multidisciplinaire معناها hormonale, vasculaire, nutritionnelle. ساعات حتى معناها فما مشاكل على سطح الجلد يكونوا autre que la cellulite معناها من الماسيراسيون ولا من في لي بلي كوتاني وكل شيء. ومن بعد يجي الدور نتاع التكنولوجي اللي هما ديسپونيبل يعاونوا باش نقصوا في السيلوليت. لي تكنيك دو ليبوليز اللي باش يذوبوا لنا الشحم، لي تكنيك اللي باش يفاندريني لا روتونسيون دو، وفما لي تكنيك يفان بوستي لو كولاجين باش نعوض هيك الكولاجين اللي غليكي هذيك وباش نحفز معناها نوع جديد نتاع كولاجين ونحسن في الكاليتي دو لا بو. دونك لي تكنولوجي هما باش ما عادش فما وقت. دونك باش لا قول لي دونك فما الفخوا كيما خاطر يعرفوهم هذوما هما ديما موجودين. مي يلزمنا نعرف اللي هما إلاجيس يلزم على 3 حوايج هذوما. معناها فما اللي جوست يكسر مثلا بالفخوا لا كريوليبوليز باغ اكزومبل باش تنحي على لي بورلي بيان معناها لوكاليزي. معناها تمشي نجموا نستعملوها في الكولوت دو شفال، في لي بواني دامور، au-dessous des genoux، في الدوبل مونطان، في الاسفل في الظهر معناها تحت البلي دو سوتيان هذوك. معناها وفما لي تكنيك او شو اللي هما يلزم اون مانتيان اون سيغتين تمبيراتور بور ديكلانشي سيت ليبوليز. مي هذوما الكل معناها كنقولوا لازم التمبيراتور تهبط ولا لازم التمبيراتور تطلع pendant un certain moment pour pouvoir معناها agir. ou c'est dans la durée ماهيش une séance ou 2 séances معناها plusieurs séances. voilà. والحاجه اللي فيها اللي لا شالور ديما فما تحفيز شويه نتاع الامéliorer معناها la qualité de la peau. فما les ondes électromagnétiques qui réduisent les amas de graisse localisés ou améliorent la texture cutanée. Les champs magnétiques et pressothérapie conjuguée فما هذوما موجودين حتى pour la graisse viscérale. Les infrarouges lents ils sont ils ont de bons résultats pour la lipolyse et le drainage des toxines. Les lasers froidiodes qui يحسنوا la qualité de la peau. Les ultrasons focalisés qui pour affiner le corps. La mésothérapie معناها اما تكون lipolytique ولا drainante. وفما les chirurgicales qui la liposuction chirurgicale efficace sur les gros volumes de graisse profonde. معناها زاد نجموا on a recours à ça. ولا كما قلت لك pour carrément agir sur les pans fibreux. يعطيك الصحة دكتورة، عايشك الله يخليك على التوضيحات هذه. كل عام نفكركم اللي موضوعنا اليوم هو السيلوليت. مرحبا بتليفوناتكم على 31 380 ألف. هجر الحنيشي تستنى في مكالماتكم 31 380 ألف. إيفام أحلى راديو. نبدأ مع أول تليفون من منوبة. معنا رشا. مرحبا بك رشا. مع سلامة. عسلامة، مرحبا، تفضل. عايشك. بربي نحب نسأل الدكتورة. أي تسمع فيك، تفضل. مرحبا رشا.
وبيك عايشك مرحبا بيك. انا عملت ريجيم ضعفت ولا عندي سيلولايت ما نعرفش. انا توا في الاستاد خاطر عندي تويكا 7 شهور من اللي بديت ريجيمي فيه. ما نعرفش اسكو حالتي جراف يعني ولا ما نعرفش. انا تو في الاستاد حب نسال اسكو فما حل والا لا. هو بالساعة أول حاجة باش نطمنك ديجا اللي هي ما تنجمش تكون غراف مادام انت توا معناها عملت ريجيم وضعفت وكل شيء. السيلوليت بون الاستاد حكينا عليهم كيفاش هي اسكو معناها ديما ظاهرة ولا وقت اللي انت تقرص الجلدة. ما انا يظهر لي مادام انت ضعفت برشا قد نقصت في الوزن. انا عملت ريجيم على مراحل و4 سنين كنت 98 وليت 87 تويك 78 من فيفري بديت كنت في ريجيم 78 نحب نوصل ل 62. ما نعرفش معناها عندك غلاشمون كوتاني ولا سيلوليت خاطر اي سيلوليت معليش ولا عندي زوج البلايص البيض وزرق ما نعرفش اسكو داخلين في البلايص هذوك معناها ينجموا معناها فما كيما الراديو فريكونس تنجم تعاونك خاطر زاده يلزمك تحسن زاده لا كاليتي دو لا بو جوستومون وقت اللي واحد يضعف برشا في الوقت معناها فوالا يلزم من معناها ينجموا يعاونوك ويحسنوا في لابارونس نتاعك بالقدام معناها. يعني ما فماش نتيجه نهائيه يقول لي عاونوك هو ما يرجعوا ان شاء الله ما يرجعوش اذا كان انت معناها ترد بالك في الماكله اذا كان ما تعاودش تسمن ديجا معناها اذا كان فو ستابيليزي فوتر بوا من بعد نوليو نتلهيو معناها الحاجات اللي قاعدوا ظاهرين دونك باش كي نقول ينقصوا معناها يمشيوا يتحسنوا بالوقت معناها ماهوش في اسبوع ولا في شهر ما يتحسن وتمشي وتتحسن وتجي تتحسن اذا كان فو مانتوني لو ميم بوا معناها. رشا يعطيك صحه دكتوره. نمشيو لتونس معنا اميمه. مرحبا بك اميمه. عسلامة مرحبا. تفضل اميمه. مرحبا يعيشك ميرسي. دكتوره حبيت نسالك ابخوفو سيلوليت انا نسمع نضعف معناتها جيت في وحبيت نسال على حاجه اسكو عندها دخل ولا اللي هي نقص سربان الماء. مرحبا أميمة. ننسي حتى في الصيف معناتها شويه وبرا ما نعطش اسكو ينجم يكون عنده إفيه معناتها على السيلوليت ولا. احنا قلنا قبيله أميمة اللي قد ما واحد ما يشربش الماء قد ما يعمل اون روتونسيون دو دونك انت الماء يلزم يكون يفي بارتي دو لا روتين نتاعك ونعطيك معناها تقول لي ما نعطوش اخذها كوم ان ريفلكس. الماء كي تقوم الصباح تشرب الماء قبل ما تخرج من الدار تشرب الماء كي تخلط لخدمتك تشرب الماء معناها يفودري كي ان ريتويل par rapport au changement d'activité. À chaque fois qu'on change d'activité, on se réhydrate. ونشربوا الماء مش حاجة أخرى معناها نجموا نشربوا حاجات أخرين واللي باهيين زادا مي هذاك اللي le plus disponible le plus simple. Il est à proximité عندك في كل بلاصة. Ayez le réflexe eau. معناها أنا نقول il faut s'hydrater avant d'avoir soif. Et c'est très important. معناها من بعد تشوف حتى روحك أنت la qualité de la peau va changer d'elle-même rien que en buvant assez d'eau معناها quotidiennement. باهي عندك سؤال واحد آخر أميمة؟ جوست حبيت نعرف معناتها هو عنده معناتها إفيه من سي حتى صغير عنده إفيه يعني على معناتها على السيلوليت أنا يظهروا في البدن. Exactement. عنده إفيه وإفيه كبير زاد على السيلوليت. فهمتك. نعيشك ميرسي دكتورة. ميرسي. عايشك يعطيك الصحة أميمة الله يخليك. معنا رقية بن عروس. مرحبا بك رقية. عايشك. دكتورة أنا كنت حسب النقص رقية عاود لنا الجملة وكان عندك بارلور نحيه وسمعنا بالقدام التليفون الله يخليك باش نسمعوك بالقدام. عايشك تفضل. حب النقص باش نسأل إذا يعني كي نقص الميزان يعني عندي أنا شوية سلبي كي يزيد يطلع أكثر ولا لا كي نقص. باهي أنا هي تحب تطيح في الميزان رقية. انت نقصت 20 كيلو. رقية عسلامة. رقية عسلامة مدام. انت نقصتها من 20 كيلو ولا تحب تنقصهم؟ قاعدة نقص فيهم تويتا يعني انا في الحبالة زدت وكل شيء نقصت 10 من 20 بقولي قاعدة نقص فيهم. اول حاجة نحب نعرفها في الحبالة انت قلت لي قداش عمره الصغير نتاعك الاخراني؟ تويتا عمره عام ونص. عام ونص. باهي داكور. دونك انت كملت رضاعة بديت النقص انا على ذلك. ما زلت ترضع؟ لا كملت شيء. كملت. باهي دونك انت تعمل في ريجيم وحدك؟ اي وحدي
سبور وريجيم هكاك وحدي. باهي داكور. بون تعمل سبور باهي سبور من غير ما نحكيو على كيفاش وعلاش. مي لو ريجيم راهو معناها يلزمنا اون دوا سفير اكومباني. فما برشا ناس تنجم تعاونك على خاطر معناها لو ريجيم معناها لا شوز على laquelle on doit être vigilant c'est les carences que ça peut entraîner. Et les carences معناها النقص في لي نوتريمون اسينسيال اللي حاجتنا بهم بور نوتر ميتابوليزم يضرنا اكثر من اللي باش ينفعنا هالكيلوات اللي باش نحيوهم. على خاطر راهو لا ريستريكسيون معناها اليمونتير اول حاجه باش تضيعها مش تضيع الموسكل. هذيك اول حاجه اللي تذوب معناها لهنا باش تولي باش معناها ماكش باش تربح حاجه كبيره. دو ان خاطر باش تعاود ترجعهم لي كيلو هذوكم بيردو. دو vous allez vous faire du mal et sur le plan esthétique et sur le plan fonctionnel. Donc أنا ننصحك معناها حاول essayer de changer une habitude à la fois mais pour le long terme حاجة une routine bonne routine à avoir ديما plutôt que تعمل un régime ولا حاجة pour une période صغيرة ومن بعدك هاو كأنه كمل الواحد الواجب نتاعو ومن بعد يرجع لحياته العادية ووقتها وين يعاود يبدا بشوية بشوية. خاطر faut savoir اللي pour stabiliser une perte de poids راهو c'est 9 mois. راهو ماهوش شهر معناها كل كيلو انت باش تنحيه يلزمو يقعد منحي pendant 9 mois sinon vous allez le reprendre. Il y a une période d'adaptation اللي le corps بعده باش يعاود يرجع معناها il cherche toujours son équilibre راهو le corps. باهي يعطيك الصحة دكتورة. عندك سؤال واحد آخر رقية؟ لا بارك الله فيك. عايشك يعطيك الصحة الله يخليك رقية. دكتور فما شكون يسأل فينا اسكو كي نحكيو على السيلوليت كيما نحكيو على الفيرجيتور ولا كل حاجة مختلفة على بعض؟ Les vergetures هما c'est différent. La cellulite كما قلنا هي c'est une boursouflure معناها حاجة خارجة هكا تدزو خارجة en aspect gondolé matelassé كيما الكنابي matelassé معناها c'est ça le matelassage اللي نحكيو عليه. Les vergetures هما c'est des cicatrices dermiques معناها blanches rouge من الاول ومن بعد يوليو بلانش. سي دي معناها نحكيو عليهم حتى بور لو تريتمون لي تريت كوم سيكاتريس مش كوم سيلوليت. وي تنحاو خاطر ماك تعرف معذب الحاجتين هذوما معذبين النساء. فوالا هذوما انت والستاد نتاعهم كيما قلنا معناها يا با دو غوم ماجيك. راهو كان فما لا غوم راهو نعطيوها للناس الكل ونعملوها نحيو بها كل شيء. ديما فما اون اميليوراسيون معناها انت اليوم فين وباش نحاولوا نرجعوا بيك شويه لليتا معناها اللي قبل. وهذا الكل سا باس بار اون بون هيدراتاسيون معناها هذه سي الماست معناها باش يكون ومن بعد انترتينير سابو معناها هي بيدها معناها باغ اكزومبل في وقت الحبيله وكل شيء بور بريفينير لي فيرجيتور نقولوا يفو هيدراتي وكل شيء خاطر قد ما تكون لا كاليتي نتاع البو احسن قد ما ال ريزيست احسن لك ليتيرمون هذيك خاطر واش كيس كيفي لا فيرجيتور. لي فيرجيتور سي اون سيكاتريس على خاطر لا ديستونسيون نتاع لا بو هذيك ومن بعد يا با يو ان مانتيان معناها ديدراتا بون هيدراتاسيون فما حتى لي زورمون ياثروا كل شيء دونك باش تقعد لنا من بعد اون سيكاتريس. دونك قد ما يبدا لاسبي دو لا بو لا بو الي بيان نونتروتونو قد ما باش يكون لي فيرجيتور احسن حتى وهما موجودين معناها تويك. باهي هما ديجا دكتوره لي فيرجيتور والسيلوليت يعانيوا منهم برشا نسي في وقت الحبيله. فما شكون تبدا ما عندها حتى شيء وقت اللي تحبل سي بون يطلعوا لها هذوم تقول لك هي باين كي باش نرتاح منهم ولا بلوزوم نحسن منهم ولا على الاقل ينقصوا شويه. اسكو على بعد كل غروسيس لازم نعمل التريتمون نتاعهم ولا نكمل لي غروسيس نتاعي الكل اللي نحب عليهم ومن بعد نبدا في التريتمون نتاعي باش ما نعاودش نرجع بالطويل. ديما ترجع الحكايه هذه نتاع نخلي ما حتى بور معناها بور لو ريجيم يقول لك اسمع خلي باش نبدا في سبتمبر خلي باش نبدا في الغونتري خلي كيما لهنا معناها اسكو نكمل الحبيله ما فماش خلي من بعد فما entretenir et améliorer une situation actuelle. ومن بعد نشوفوا شنو نجموا نعملوا من بعد باش نزيدوا نحسنوا. كيما قلت لك في الحبيله والكل انا معناها يفو هيدراتي سابو باش ما تعملش لي فيرجيتور ولا باش ما يقعدوا انت باش تعمل يعني بور كو معناها لاسبي تعاون وتنقص من الحده نتاعها يلزمك فو بريفني. كيما نعاودوا نرجعوا لاول حاجه بدينا فيها اللي هي كنا باش نختموا بها كيفاش معناها فما عمر الصغار اللي لازم وقتها وين نحطوا لي بون ريفلكس باش ما تصيرليش عندنا سمنه من بعد والا سيلوليت من بعد وكل شيء. دونك كيف لي فيرجيتور il faut prévenir pour qu'il y ait pas ces vergetures qui sont زاد il faut dire اللي
معناها شويه difficile pour qu'elle soit معناها carrément enlevée. باهي يعطيك الصحة دكتورة، كان عندك حاجة تحب تضيفها؟ احنا براتيكمون وصلنا لاخر ليميسيون. باهي دونك الكلمة الأخرى حبيت نقول اللي تو باس بار لا بون هيدراتاسيون، معناها إذا كان هذوما لي ميساج كلي باش نخرجوا بهم هي فريمون لا بون هيدراتاسيون، برشا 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 ماء. لو rééquilibrage alimentaire ماهوش الريجيم. Ça ne veut pas dire être en régime tout le temps, mais surveiller ce qu'on mange. معناها يلزم واحد يكون vigilant par rapport à son assiette. ماهوش اللي فما عباد تقولك أنا والله نطيب وناكل ولا نقضي وناكل ولا دونك فينالمون ما عندها حتى فكره على الكونتيتي اللي خذيتها ولا شنو اللي خذيت. دونك لهنا سا بريديسبوز او كارونس. وقت اللي انت توا جيعان سكو انت لو ريبا اللي خذيته قبل ما كانش فيه مش لا كونتيتي كيلكو سوا، راه سي لي نوتريمون لي بون نوتريمون اسينسيال اللي هما لي بون غريس لي بروتيين لي فرويز اي ليغوم، معناها اللي باش يعطيونا الكربوران اللي حاجتنا بيه، مش دي سكر رافيني ولا الخبز. يعني احنا توا كنا عندنا نفس العادات معناها لو ريجيم ميديتيرانيان وكل شيء. الخبز il fait partie de notre alimentation اوكي، مي نعرفوا اللي هو il fait partie de l'assiette ماهوش وحده. معناها وقت اللي احنا الفطور نتاعنا فيه دي سيريال ولا فيه دي بات ولا فيه دوري والكل، مش معاهم هما نزيدوا ناخذوا الخبز. معناها سي ان اكيليبر ا سورفيي، معناها كيس كون مانج وقتاش وكيفاش زاده. معناها فما اوقات زاده باش نحكيو على حاجات اخرين pour les habitudes de vie، معناها qui dépensent pour favoriser les dépenses énergétiques, éviter la sédentarité ou s'accompagner معناها pour un bien-être mental et physique معناها pour la pérennité de ce résultat. La dernière chose اللي حبيت نقولها قبيله باش نعاودوها اللي هي معناها c'est une petite parenthèse par rapport au nombre d'adipocytes qui se développe jusqu'à l'âge de 1 an. ومن بعد la croissance نتاعو معناها presque elle est au ralenti pour exploser à nouveau entre 7 et 11 ans. Donc c'est là où se produit la modification des dépôts graisseux. Donc selon le sexe, معناها surtout عند النساء عند البنات. Donc c'est la période au cours de laquelle on doit être vigilant pour ne pas favoriser cette prédisposition à l'hyperplasie pour qu'elle ne développe pas la cellulite plus tard. Merci. عايشك يعطيك الصحة الله يخليك. جست باش نكمل نشدك بحذايا شوية خاطر ناخذ بخاطر نزيها من بكري هي تستنى. دونك مادام عندنا وقت مادام عندنا وقت ناخذوك نزيها. مرحبا بك نزيها، تفضل. عسلامة هاجر، مرحبا بالدكتورة وربي يبارك لك في صحتك انت وياه وياخذ خاطرك. عايش تفضل. انا عملت مرتين سيزاريان ولدت سيزاريان، اللي قلقني شويه في كرشي حتى كي هكا نتهز شويه في الصحه يخرج لي الفتق وحدي هالنهارين ما عادش باش نشاور الدكتوره ثم يرندرا نذكر الاسم ولا لا ثم كسيروا يوريو فيه في التلفزه والخل نتاع نوع من الغله فهمت. خذيته الحقيقه ثم نتيجه مع انا نعمل في ريجيم معناتها كانت تحكي لك الريجيم علمي. عندي ولدي يدل فيا يقول لي ماما هكا وهكا فهمتني. ما عنديش قلق لا سنفس لا نحس روحي برد. انا روحت 59 داخله في 60 سنه ما شاء الله. حسيتها عايش بنت حسيتها انها بدات تذوب شويه بهاك النوع نتاع السيروط يوريو فيه في التلفزه. وعامل ريجيم اللي بالايقاظ وقايه ونمو والطاقه شنو يحتاج بدني هكاك. ولدي يدلني وانا نتبع فيه نواصل ولا لا. وعلى فكره انا في 3 ايام نضعف بالكدا وفي 3 ايام نسمن. شنو نوع الجلده نتاعي مانيش فاهمه. فهمتك. اذا كان انت تسمن في 3 ايام وتضعف في 3 ايام سا سي c'est la cellulite aqueuse. Ça c'est un signe de la rétention d'eau اللي هذاك علاش الخل اللي تاخذ فيه ينجم يعاونك. معناها ماهيش حاجه خايبه تنجم تعملها. مي باغ كونطخ ما تنساش الماء. انا اش قلت قبيله معناها اخذوا ايش تحبوا الحاجات اللي تراوهم. لو تي فير بو ايدي الاناناس باهي برشا حاجات باهيين ينجموا يعاونوا سي دي بون درينور. مي الاصل والاساس هو الماء. ومن بعد خذ الحاجه اللي تحسها بدنك عاونتك. ما يسالش انت انت ماكش وحدك توا معناها فات اكومبانيي بار فوتر فيس ما نعرفش شنو اللي يعمل. دونك سي بون دونك بون كوراج نزيها. يعطيك الصحه نزيها. يعطيك الصحه دكتوره بارك الله فيك الله يخليك. دونك كانت بحثنا الدكتوره ايناس بلاقي عنابي طبيبه مختصه في طب التجميل. ميرسي الامين ميرسي لزملائنا في اي اف ام تي في. كانت معكم هاجر الحناشي. باي باي في الامان.